السلام عليكم خوتي المشاهدين تبارك الله عليكم اخوتي، كي بقيتو مزيان؟ شوفوا ما تديوش عليا، راني جالسة في الدقان. اليوم ها انتم كتشوفوا اخوتي، راني دايرة الطاجين، دايرين الرحلة انا ورشيد، وتبارك الله عليكم ومرحبا بكم عندنا، جيتوا تاكلوا معنا الطاجين. اليوم راني فرحانة بزاف بزاف بزاف. انا قلت لكم اخوتي درنا مشروع انا ورشيد، والمهم تبارك الله، المهم راه غادي ان شاء الله يا ربي، يعني غير دعيو معنا نتوما اخوتي، الدعوة ديالكم راها مقبولة. المهم انا السلعة اللي جبنا انا ورشيد، والله العظيم راني فرحانة بزاف بزاف بزاف، يعني تواصلوا معايا بزاف ديال الاصدقاء، يعني المهم داك الكيطمات اللي شفتوني اخوتي درت بيهم داك الفيديو تباعوا، بقى كلهم تباعوا لي، بقاو لي غير شي 4 ولا 5 الحبات، لان داك السلعة اللي جبتها كلها تباعت، وفرحانه بزاف بزاف. وكلمه رشيد، تحياتي للمشاهدين ديالنا العزاز، تبارك الله عليك. شي طاجين هذاك مضخم ولا؟ وييه ها انتم غادي نسالي من هنايا، نمشي نصايبو البطاطا. ومرحبا بكم اخوتي، ها انتم كتشوفوا البراد، الكليسه، ها انتم في وسط الربيع، ها انتم انا نوريكم الكليسه اللي جالسين، ها انتم. ما تضحكوش عليا بهاد اللبسه اللي راني لابسه. ها انتم الكليسه، ها انتم اخوتي شوفوا الكليسه، الربيع، رحنا في واحد الجهة بعيدة، يعني من جهة واحد البلاصة هي وحده الدار، ولكن بعيدة على الدار شي شوية. هانتوما كتشوفوا الكليبين دايرين بينا. وشنو غادي نقول لكم، مرحبا بكم اخوتي، اجيو تاكلوا معنا الطاجين. هانتوما كنقطعوا البطاطا، ها حنايا والله العظيم الا الرحلة واعرة هنايا، بنادم يطلع لهاد البليصه ويدير الرحلة. ما جبناش واحد البانيو. هنايا داك الطاجين زيت شي شوية ونستفوا الطاجين، وانا عارفه الطاجين غادي يجي واعر، انا عارفه غيجي واعر. كنشكر راسي والله الا كنشكر راسي. عندنا شقاله صغيرة، ولكن ما عرفتي هاد الطاجين انا عارفه غيطلع واعر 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 واعر. اش الماكلة د الزنقة ديال برا ملي كطيبها كتجي واعرة على العواد. درتي غير بطاطا؟ ما جبتش خيزو. المهم طاجين غادي يطلع واعر، ما تضحكوش على التستان. غادي يطيب غادي يطيب. دابا راه هذا غير الجمر. غادي يطلع. يا سلام. هذاك التستاف ديال الروينه. يا كتعايرني ما كنستش واعر. يا سلام. دابا غادي نشوفو الطاجين واش طاب ولا باقي. والله الا طابت. يا سلام ها الحرور. ها غادي نخليه يزيد غير واحد شوية باش يجي شوية ناشف، كيجي واعر. هانتوما اخوتي واجي ومرحبا بكم تاكلوا معنا الطاجين. صور الجليسه اللي جالسين فيها، صور الجليسه. هانتوما طلبوا يا ربي ترحمنا، يا ربي يا ربي ترحمنا بالشتاء. راه هنايا في هاد البليصه هادي مع فيها الماء. شوفوا كاين تما الربيع، راه كاين الربيع فين جالسين حنايا، كاين الكازو. هانتوما كلشي زوين والله، كلشي ارض ديال الله كلها زوينة. طلبوا معايا الله يتزاد الطاجين. يا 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 ربي. ها هو الطاجين، ها حنايا الطاجين طاب. نرجعو لبلايصنا. والوليدات ديالي فين جالسين مساكنين. شوفوا انا فين ما مشيت كيتبعوني. يا بسم الله. هانتوما الخبيز. يا سلام. يا هادشي زوين زوين زوين. وعرفتوا الطبيعة شحال كتجي الماكلة، راه عرفتي الجوع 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 كيقبط. يا سلام الفار. يلا اخوتي المشاهدين مرحبا بكم، اجي تغداو معنا وقبلوا علينا على هاد الطويجن هذا، قبلوا علينا. حنايا ما بغيناش نجلسوا في الدار، لان الدار فيها البرد، وطلعنا انا ورشيد لهاد البليصه هادي وجلسنا باش نتغداو هنايا. ايوا نجلسو نتشمشو. احنا سالينا تغدينا بصحة والراحة. يلا وقولوا لنا تنتبهوا في كومونتيرات الصحة والراحة. حنا غادي نجمعوا هادشي، غادي نمشيو نجلسو حدا الدار شي بعيد. ها حنا غادي نجمعوا هادشي وغادي نمشيو للدار. ولكن هاد البلاصة والله الا واعرة واعرة، اللي بغى يجي ليها يجي مرحبا. انا نوريكم الطريق، نوريكم منين تجيو. ولا تلفتكم ماشي عندكم تاكلوا لي العصا. راه واعرة هاد البلاصة، واعرة واعرة. ايوا شوفوا شنو دايرة لوليداتي زويجاتي، دايرهم الربيع. هانتوما عندي الجويجات، هذوك جويجات صحاباتي. المهم اخوتي كنبغيكم بزاف بزاف والهلا يخطيكم، وراكو عزاز وغاليين. وتحية من طنجه حتى للقويره، وشجعونا اخوتي في داك المشروع. شوفوا اخوتي راني المهم انا ساليت قلت لكم داك السلعة، بقاو غير شي 4 البياسات. المهم هذوك واحد جوج بنات بغاو واحد جوج بياسات، غادي يبقاو جوج. الا ما مشاش انا راني غادي نلبسهم. وراه غادي مازال نجيبو موديلات اخرين اخوتي. وشوفوا راه النمرة كاينه محطوطة تما، اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا وما يكون غير الخير اخوتي.